السلام عليكم اخوان، تحيه خالصه الناس اللي كيشجعوني كيساندوني في قناه جواد الفضيل داخله وخارج الوطن. كما العاده فيديو جديد. اليوم غنهضروا على الفيزي 90 وشنو الدور ديالو تحت الماء. الحلقه اللي فاتت هضرنا على الفيزي 75 واليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الفيزي 90 والدور ديالو. والفيزي 90 كاينين انواع، كاينين تبارك الله لي مارك بزاف كما قلت لكم: بوشا، اومير، كريسي، باتوس، ابسيلون، ايميرسون، سيغاسيب. كاينين تبارك الله، كاين الخير. وكل ماركه وكاين السيريات ديالها. بحال دابا كريسي كاينه جابا الومنيوم، جابا كاربون، فهمتيني، كاينين بزاف. بالنسبه لهاد هاد فيزي 90 هذا كنصيد به. باش هاد الفيزي 90 شوف كما كتشوفوه، فيه قيد فلاش، شوفوها كما كتشوفوها، فيه فليشه ايرغون كما قلت لكم، ها هي اللي عوجه، فيه دوبل صندوق. علاش دوبل صندوق؟ حيت ميكانيزم انوكس. شوف ميكانيزم انوكس فيه دوبل صندوق. اش داير لي هنايا؟ داير لي صندوق واحد ديال 14 ها هو ابسيلون، شوف، والطول ديالو شحال داير لي؟ داير لي 48 سنتيم. وهذا الكحل هذا ديال 15 داير لي 50 سنتيم. هذا هو اللي كنشارجيه الاول، عاد كنتبعو الاحمر. وبالنسبه كما قلت لكم، هاد البياسه اللورانيه شتيها كتحط على هذيك البلاصه اللي كاينه هنا ديال الكومبين، كتحط هكا وكتشارجي بجوج يدين، ماشي بيد وحده، كتشارجي جوج يدين هكا كتجر. شتوها هي 90 وساهل في الماء. هنا فوق، هنا في البر راه ما يتشارجش لك، صعيب شويه، اما في وسط الماء دغيا كيتشارج. ها نتوما كتشارجيو في البروميير، شتوه، عاد كتقلبو عاوتاني في هذيك البياسه اللي في الكومبين، عاد كتشارجي طوازيام عاوتاني. ها نتوما كتشارجيو الطوازيام. هنا تيكون في بحال هنا في صعيب شويه، هنا في البر صعيب شويه، هو منو غادي يتشارجا في البر. هاد الفيزيات كاملين كما كنوعهم في البحر، دخل الماء عاد شارجي. بالنسبه للفليشه، الطول ديالها كيتلعب ما بين 130. كاع الفليشات ديال 90 تيكون الطول ديالهم 130 سنتيم، 130 سنتيم. هذا الفيزي ديال 90. ندوزو سيدي بوشا مارلان ايفل. ها بوشا مارلان ايفل، شوف ها هو، ديري ليه قيد فلاش، شاف كتحط فليشه ايرغو، جوج سنات، ما عطينيش 3 سنات، كاين جوج سنات ما عطينيش 3. تبارك الله الفليشه هنا في الراس ديري ليه واحد خدمه زوينه، ما كتخسرش الحوت. شتوها اللي ديال بوشا مارلان ايفل، دير ليها خدمه زوينه ما كتخسرش الحوت. وعندو تا هو القبضه كما كتشوفوها، هي الشيء كتحط هذا البلاستيك ما تحط هنا في السير كتشارجي، شي قلبتي ساهله، القبضه زوينه. والميكانيزم ما كنديروش ليه، ما دايرينش ليه انوكس، شتيه ديري ليه بلاستيك، ولكن البلاستيك تبارك الله زوين، فهمتيني، واحد لا ماتيير زوينه، البلاستيك زوين. بالنسبه للصندوق ديري ليه ديال 22. هذا ديال 22. شوف يمكن لك تحيد هذا ودير جوج صندوقات ديال 14 ولا ديال 15، ودير فيهم الطول ما بين 48 بحال هكا، 48 الطول ديالهم فين 48، واحد دير فيه 48 واحد دير فيه 50، ولا بغيت دير واحد 48 واحد 48. كلما قصر فيه الصندوق كلما البويسون خرجت مجهده. راس مفتوح. شوف كاع هاد الفيزيات النوفو تلقى فيهم راس مفتوح. سالينا من بوشا مارلان ايفل، ندوزو اومير. هاد اومير خطير بزاف، خطير. شوف خفيف وسط الماء، اما الخويا اللي تلقيتيهم وسط الماء كيهبطوا، هذا كيبقى وسط الماء. هاد اومير كاع الفيزيات الكاربون كيبقاو وسط الماء، شتيهم كيبقاو ما تيهبطوش كاع القاع، وخفيف وسط الماء تبارك الله. هذا فيه قيد فلاش، فيه فليشه ايرغون، ها هما السنات واقفين،
واحد جوج ثلاثة. فيها حتى هي البياس هادي كتحط على السده حتى هي كتشارجي، في قبضه زوينه. غير هما الميكانيزم ما دايرينش ليه انوكس، دايرين ليه تا هما بلاستيك، واحد لا ماتير بلاستيك زوينه تبارك الله، صحوا العمل. وهذا مولاش داير ليه محيد ليه هاد الصوندو ديالو لي سيركيلير لي فيه الخيط، محيدو ليه وداير ليه لوبيس، قالك هادي ديال الخط كيبسطو وكل واحد والسياره ديالو. فين هذا داير ليه لوبيس محيد ليه، وداير ليه ديال 22. هاد الصوندو هذا داير ليه ديال 22. وشوف شحال داير ليه ديال الطول، واقيلا معرفتش شحال داير ليه ديال الطول، واش 48 واقيلا سنتيم. اما الصوندو داير ليه 18 22 ملم، وداير ليه لوبيس هنايا، لوبيس اومير. غير هو ملي كتشارجي تبغي تيري الحوت كيعطي شويه الصداع من بين هاد الحديد، سمعتوه كيعطي شويه الصداع. الخيط لا، سيركيلير ما كيعطيش شويه الصداع، كيعطيش كاع الصداع. فليشه تا هو داير ليه فليشه زوينه، شتيه بحال ديال فليشه زوينه ما كتخسرش حتى هي الحوت، اللهم بارك كيجي زواون. هذا داير شويه الثمن عليهم كاملين، هاد الكربون هذا. وهاد الماركه هادي مابقاش كتخرج، هاد الماركه مابقاش كايمن اومير كايمن مابقاش كتخرج، قليله في السوق. اخوان بالنسبه للفيزي 90 نورمال هو هذا كما كتشوفوا في الصوره. نورمال هي ما فيش ديد فليش، وما فيش فليشه ايرغو، وما فيش دوبل سوندو، وما فيش ميكانيزم انوكس. اول سياره بديت فيها هو بديت بواحد الفيزي بوشا، هذا فيزي بوشا مونديال بديت به هو الاول، حاولت تبارك الله زواز معايا الحظ. صافي من طولت القضيه تعلمت كدا شويه بشويه حتى شريت شي فيزي زوين، حتى زيد شريت فيزي زوين. هاد الفيزي هذا نورمال فيه ميكانيزم عالي بلاستيك كما كتشوفوا، فيه الفان ها هو فوق هنايا اوف اون، ها هو الشيء. وفيه هاد اللي كتحط على السدا هنا، شفتوه تحط على السدا هنا بغيت تشارجي. فيه بلاصه الجراره، ها هي كتخشي الجراره هنايا، فين كدير الخيط شو ها هو البلاستيك اللي خارجه كدير فيها الخيط. فيه عرفتيني بلاصه الخيط هنا كديرو، ها هو ملي كتشارجيو تبغي دوز الخيط ديرو هنا ولا ديرو من الجهه الاخرى. فيه فليشه عاديه، فليشه عاديه بوشا ديالها 200 درهم، هادي كتشارجي لوبيس البروميير، هاد الدوزيام الحلات اللي قلت لكم، وهاد الطروازيام بوشا ها هي مكتوبه فيها. هذا لافديو، شو هذا الرقيق هذا لافديو اللي كيشد الحوت ما كيخليهش يخرج. بوشا فليشه بوشا. الطول ديال فليشه بوشا 130 سنتيم، الطول ديالها ديال 90 كاع فيزيه ديال 90 الطول ديالو 130 سنتيم. بالنسبه للصوندو، الصوندو دايرين ليه هنا ديال 18 الطول ديالو تكون واحد 52 بحال هكا 52 50 سنتيم. لوبيس هو هذا، شو هذا هو لوبيس بوشا، دايرين ليه لوبيس بوشا. هاد الطيط ديالو شوف، هاد الطيط مغلوق فاش كدوز من التحت من هنايا، عامو دابا بقى جديد حيدوني بسكوتشينو. هاد الطيط مغلوق. بالنسبه للجعبه شتيها ما كايناش كيت فليش، جعبه مدوره عاديه. كاينه البلاستيكه ديالنا هي فاش تحط الفليشه، بلاستيكه هي ديما اللي تحط، بغيتي تزيدها قدام بغيتي تزيدها هنا بغيتي تزيدها فيما بغيتي تزيدوها زيدوها. الخوت نكونو سالينا، بغيت دير لي صوندو، بغيت ديرو لي صوندو عرفتيني هنايا، بغيت تزيدو صوندو شتيه او بلاصه صوندو زايد بغيت ديرو ليه هنا ها هو. الخوت بالنسبه للحلقه لي بالنسبه لهاد السلسله ديال الفيزيات راه ساليناها ديال اليوم ان شاء الله ديال 90. الحلقه اللي فاتت درنا 75، وهاد الحلقه درنا ديال 90، والحلقه الجايه تكون ديال الفيزي ديال 100. والخوت ما تنساوش ابوني وجيم وكومونتير وبارطاجي باش يوصلكم ديما الجديد. و
واحد الحاجه نقولها لكم، ردوا البال، تمشي ردوا البال، طلقوا عينيكم. دابا تكون صياد غادي في الماء، صياد كدير الفيزيها كيهرب الحوت، ولكن من تخبي يديه هما كيجي عندك الحوت. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ يلاه السلام عليكم. تاع الحوت ولا مطور، عارف بيزي وعارف شنو كاين. يلاه خوت الله يعاونكم.